سلام تخطاتلتي نلومو دما وعلو وفر ألولا كقروا الخمية تصحيفو بحفتهم زي يسوس قدام بزبل أما حبراو ميديا نفلتو نايزو وعلو تساتافاي ورك إيدو كبليوتي صحافاي أرأستي هيبلو أب وفر ألولا سنة 11 مستواقعنا كاب سنة 16 حيزنا كاب على عسا نأنفت سجيدا سجير إلكا أب تركب عدلا لتبهل تابعينا قنينا سنة 21 كبابي ساعات شعنتنا قطري تبقس تبهلنا نعد عمداي أنفت سجيريدا نقوع زلنا لعل حدا ساعات تقوعيزنا أفرق حدا عبي عقبت بزحنا لنا أنا مس ورك إيدو يزلخو ورك إيدو بتدقاقام راديو يراقب اللو ناحز راديو جنا زتفليتيا أوه إلو بقصبت دو بلا ورك إيدو كم جمت تعخليلا كم تسات رحيزات كوعز نبرت كفلا سراويت صنعات بملأ أبزلاتو قومت ورك إيدو قدميتي يصنحو بتات أمي بلا حزون ورك إيدو بيت كريستيان مالتيو دهرنا أستات 3 دقائق ركب راديو ورك إيدو سحبنا دهريت إلو أدنجت أنا كل تجادلاي أقرمرمه بزمت يمملاس نتجادلتي بتعميات حرام تزمت أنا يعقبت مولء مسوردنا تزمت أنا يمنجدي كباب العسان يمان قديفنا قطتا نأنفت قرب قبا رومانات قعزنا قتصلنا كباب ساعة 10 أقامشت أبحوت أزبهل قشت نأربعتي انبوت ألنتات بعززتن مبره كوهابن تجبره أنا مس بطلنا 4 اللخو اتناي بطلنا 4 عزاز دما تصلعي أبرمانات هزب يقافع كم زلون كنت اقعن قيد كم زلنان دحر مقلات حانتي ترتبلنا هزب نبرت ولا تاني كاماي بإيد كامل عال كم زي كأل قليتو قعزو تجمره أنا مس بطلون 3 تمدي بلخو أبتكباب زنبرنا هزب مورال أزيو زتفلي أيو زنبره زتوسنا مستوقعزنا أبحاد قشت ناي ماريام نقدت ويم عامتو بتصيحو سوان انجران أكيبوم أب ميدا درار أنجيدومنا نبحاد بريخ بوتا مسوات أنا سماي كتما مقله بأبرهت إيت تجأناني قارئنا دنجيسنا كل تجادلاي موبايل بريهو بتحقواسن بسحقن ممس بيتسبو يعلل الله كله هيلو يبلالو انتايد أترخيبو إلى حاتيته مخنياتو أبناي تسلمات قعزو موبايل مبرح خونه موقع عيفكدن فوتسوم زي حسب كون زي استنتن كون زينا أب عدمي كاب استحقوس خلن علتات أب قدمي تتسرع تسألعي مقالة لقيقواتيو إلوني حدا بتساي بتحقواز موت انتزخون أب تعلت بوزحات مستسوانا ساعات شدشنا ليتي أفاوريكا أجركي فيلوسيتي شاف مقالة أتينا بطولونتات بوتا انت نجيرون نمقالة كبيبن أنا زنبركوا مسكالايز مرحا بطولوني 3 نحاول تسمعتات تقوع زلا مقالة كم شعو سفيحاتنن نويحاتنن ايتفلتن انتنا أسا ساعات شو أتنا ليتي أبحاول تسمعتات كنمتصح حاسبنا نيرة انتخونا اتمن قدي كفابريكا أجركي فيلوسيتي كسكاب حاول تسمعتات كباب 4 ساعتيو وديولنا تقادا مسكالاي نكتما مقالة بوزح يفلتان أنا إيا مراح من قدي زنبركو بتدقاقامي أبيدو زحاولتي سمعتات يبلن نيرو
መንገዳ መንገዲ ህዝቢ ከተማ መቐለ ከባብታት ዓድሓን ዓዲ ሽምድሑንን ጋሃን መሃን ኮይኑ ብውሽጢ ማዕጾ ሽሊኹ ካብ ምርኣይ ዋላ ሓደ ካብ ገዛ ዝወፅእ ኣይነበረን። 10 ፈረቓና ለይቲ ናብ ሰነ 22 2013 ዓመተ ምህረት ዘወግሕ ኣብ ሓወልቲ ሰማዕታት በፂሕና። ፍርናሻት ተነፂፉ በሊዕናዮ ዘይንፈልጥ ምግብታት ጸኒሑና። መንሞ ይብልዐዮ ኩሉ ደኺምዎ ሽኹልል ኢሉ ደቂሱ። ተጻሒፉ ናይዚ ታሪክ ተሳታፋይ ዝኾነ ብጋዜጠኛ ሃፍቶም ዘኢየሱስ ገዳም።